حصلنا على الميداليه البرونزيه، واول مشاركة لي في العاب البحر الابيض المتوسط اللي نهدي هذه الميداليه لكامل الشعب الجزائري. 1 2 3 viva l'Algérie. وبلا ما ننسى l'entraîneur تاعي اللي كان معايا، ونهدي له beaucoup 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 plus l'entraîneur تاع الميداليه هذه. ويعطيكم الصحه، وزيد ثاني حطمت الرقم القياسي الوطني اليوم.